مشاهدينا الكرام، السلام عليكم. تعود ذكرى 5 أكتوبر وهي تحصل ربع قرن من الزمن، ورغم كل هذه السنين ما زال الجدل قائما حول ما إذا كانت هذه الأحداث عفوية أو مفتعلة. أسئلة: كيف كانت هذه الأحداث؟ كيف تفاعل نظام تلك الفترة لكل ما جرى في تلك الفترة؟ هل صحيح أن قوات الأمن تعدت عن صلاحيتها؟ يقال أن هناك تعذيب، هل هذا صحيح؟ هل صحيح أيضا أن المتظاهرين كانوا أداة بين بعض القوات الخفية؟ لإثراء النقاش نستضيف اليوم في عدد جديد من حصة نقطة خلاف كل من السيد حمو الحاج أزواو، رئيس جمعية عائلات ضحايا أكتوبر 88، والسيد زياري خالد، إطار سامي سابق في الأمن الوطني، كما كان أيضا مسؤول مصالح العمليات في نفس المؤسسة. أيها السادة، أهلا وسهلا بكم. الله يسلمك ويعطيك الصحة. سؤالي سي زياري سي أزواو، يقال أن أحداث أكتوبر هي أحداث مفتعلة، دي زيفينمون بريفابريكي، والآخرون يقولون أن أحداث عفوية سايتي سبونتاني. جو سي با فو سي زياري كنتم مسؤول سابق في جهاز الأمن الوطني، سي أزواو كان متظاهر أو كان في تلك الفترة شاب عاش تلك الفترة مباشرة. يعني اليوم راكم تتواجهوا، راكم فوزات سو لو ميم بلاطو باش تتكلمون عن الأحداث، ولكن اسكو نعاود السؤال تاعي، اسكو سي زيفيرمون كانوا سبونتاني فولو بريفابريكي سي زياري؟ وي، انا الراي تاعي على كل حال، الناس بزاف هضروا على الأحداث القضية هذه الأحداث هذو. لا، انا الراي تاعي سيتي سبونتاني، عفوية عفوية تماما. علاش عفوية؟ باسكو مصالح الأمن الشرطة هما اللي يواجهوا الناس هذو. نعم. من 3 أكتوبر ما يواجهوا فيهم، et on n'avait pas trouvé d'interlocuteur avec qui discuter. ما لقيناش من جماعة هذو اللي الشبان هذو واحد ولا زوج ولا ثلاثة نهضروا معاهم نوقعوهم، قالوا واش تحقوا واش ما تحقوش، واش كاين واش ما كانش، اللي يحطوا لك الى خير. ما كانش، جافي با d'interlocuteur. نعم. كونت يا با d'interlocuteur ما كانش اللي قابلك، حب يقول سي سبونتاني. Il n'avait pas de chef, il n'avait pas de meneur particulier. هذه c'est une raison je pense suffisante pour déclarer que c'était spontané. هذه من جهة. من جهة أخرى ما نظنش حزب معين أو 3 أحزاب و4 ولا شخصيات كامل مع بعضهم بوفي اورغانيزي أمر كيما هذا، بوفي ديسيدي باش 3 أكتوبر 4 أكتوبر 5 أكتوبر الشعب هذا يخرج والولاد هذو يخرجوا ويكسروا ويديروا مظاهرات اللي براتيكمون اكسكلو qu'un parti politique puisse organiser ça ولا دي بارتي بوليتيك. On disait que des partis أحزاب كانت في السرية، ربما هي كانت تنشط. ما تقدرش باسكو لو ديزيفينمون بري اون امبلور اكستريمون امبورطونت، كبيرة بزاف. ما تقدرش هذه باش ينظمها واحد، الحكومه ما تقدرش تنظمها. لو بوفوار نو بوفي با اورغانيزي سا، ميم لو بوفوار était dans l'incapacité d'organiser des manifestations pareilles et de cette ampleur et de cette violence. دونك انا بالنسبه لي لا الامر واضح، يعني سي سبونتاني، فريمون سبونتاني. بعد حكم لي جون هذوك اللي جبناهم والى اخره، يقول لك اودي ما على بالي، سمعت قالوا كاينه مانيفيستاسيون، رحت كاين جاتهم شغل لعبه، يروحوا يلعبوا، فهمتي؟ دونك سا بروف كو سي با سي سبونتاني، باسكو كونت سي اورغانيز حاجه اخرى، سي نوتر ديمونسيون اورغانيزاسيون فيها امور تنظيم، كاين توجيهات، حاكم، كاين ناس اللي دي بورت بارول اللي يتقدموا لمصالح الامن يحكي واش كاين بور فير باسي ان ميساج الى اخره. هذه لورغانيزاسيون كونت سي اورغانيزي. مينتون سي سبونتاني سي كوم سا، هذه فوضى باسكو سي سبونتاني. سي زياري اسمح لي برك انا ندخل برك. انا في 88 ديجا مو جوي اوت. شحال كان في عمرك سي زوو؟ 21 سنه. 21 سنه. من جوي اوت. نعم. ديجا بدات الحاله تغلي. مو جابيت الغايه، نسكن في الغايه. نعم. دونزين في منطقه صناعيه. ديجا اولا، ثانيا comment j'ai ces informations? Il y avait des journalistes, il y avait des syndicalistes, il y avait des enseignants qui étaient affiliés au PAX. وكان الباكس اللي نقولوا هو الحزب اللي كان في السرية الاشتراكي، حزب الطليعة الاشتراكية. الور مام انا كنت صغير على ليبوك كانوا يطيحوا عندنا صوت الشعب. ديتراكت هذه يعني ديتراكت تاع الحزب اللي كان في السرية، اللي هو الحزب السرية. نعم. هي السبه تاعها كاع سي لا بروفوكاسيون تاع الفام ديسكور دو شادري بن جديد.
تماك اللي بدات. خرجوا صحاب Sonacom, les syndicalistes, ils ont fait des sittings, ils ont arrêté la zone industrielle, qu'ils ont été réprimés. شفيت حتى وين جابيت انا في السجن حتى وين خرجوا الناس دار ما عرفناهمش اسكو بوليسيه ولا باسكو كاع خرجوا اون بلو بوليسيه اون بلو الخدامين اون بلو الطرافاي. هاي لك دونك تظنوا انتم سي اجواء انه هذه المظاهرات ما كانتش عفويه، كانت منظمه ولا كانت موجهه من طرف سولون اسمح لي ابري ما صرا اكتوبر كاع il y avait des recherches, des journalistes à leur tête. سيد أحمد السميان كان في un livre ولكن احنا قبل ما نوصل لهالفتره سي ازواو يعني نعاود نولي سي خالد زياري. شو داكور افيك لو بحاجه. تفضل معليش النقاش مفتوحه. الباكس هذا لو باكس اون كوني لو باكس on a suivi l'évolution تاع الباكس نعرفوهم كاع تاع الباكس هذاك. Le Pax n'a jamais été un mouvement violent. jamais été violent, مومون فيولون الباكس. وهذا الباكس هذا اللي يهضروا عليه خدم بزاف مع الدوله وساعد بزاف الدوله من السبعينات وروح يساعد بزاف الدوله. دونك هذا ne peut pas d'abord organiser. C'est pas dans cette tradition d'organiser des mouvements de ce type. الباكس خرجوا قال لك الباكسيست هادو لا غريف تاع سوناكوم وكذا وكذا. C'est eux qui ont lancé le mot هذا تاع غريف جينيرال وبعد كما يصرى. Bon, il y avait une information qui circulait. فازون ايطاد بوك 5 جويي هذا يكون فيها حاجه، واش هو الحاجه ما على بالهمش. 5 اكتوبر 5 اكتوبر تصرا حاجه واش؟ لا اوكين انفورماسيون. ولكن انتم اسكو كنتوا في جهه الشرطه؟ وي اسكو زافي لو رونسينيومون؟ اون افي لو رونسينيومون. كان الاستعمالات كان رونسينيومون على واش كان يصرى في لا زون اندستريال، واش كاين صرا عند السنديكا الى اخره. مي ما عاد كانش ما جاتش خبر معين قال 5 اكتوبر هذا تكون مظاهرات كبيره وعنفيه والى اخره. بعد 19 ما عندهم. اون ايتي سكون ابل سوربري d'abord par des manifestations au quotidien. ما كانوا عندنا يوميا au quotidien. كل نهار كاينه مانيفيستاسيون. شي هذا كيفاش كانت خصوصيه هذه المظاهرات؟ كيليتي لا سبيسيفيسيتي دو سي مانيفيستاسيون؟ سي لو رال بول. نعطيك النظريه تاعي هاد الشبيبه هذه قالت لك عييت انا يا اخي اون اونكاس هذه ميزيريا هذه الشوماج هذه الحقره تاع لا بوليس والى اخره. سي سكو جابيل انا ليفي دو سوي. وصلنا لمستوى وين هاد الناس هادو قال لك يكفي حكمنا صبرنا اون فا اكسبريمي نوتر كولير. نعتو لا كولير تاعنا افيك نوتر مانيير à leur manière. Donc il n'y avait pas de revendication politique évidemment. parce que c'était un mouvement spontané. C'était des jeunes. كيفاش كنتوا كيفاش واجهت الشرطه المظاهرات؟ انتم كومون فو لي زافي افرونتي؟ لا لافرونتمون افيك لا بوليس اسمح لي حاجه صعيبه بزاف. سي اكستريمون ديفيسيل دو ريتابلير لوردر. سمعتي كيعود ان اوردر تروبلي بوكو تروبل بور ريتابلير لوردر هذاك حاجه صعيبه بزاف. المصالح علاش صعيبه بزاف؟ باسكو لازم كل شيء يروح دون الكالم. المشكل نحلوه بلا ما نوصلوا لاستعمال السلاح. نعم. دونك اكستريمون ديفيسيل كي ما تستعملش السلاح. نعم. وضعيه عندك لي مطرح برك وعندك دي غاز لاكريموجين. الشرطه لي فورس اونتي امت نيتي با ارمي. نعم. جامي ايتي ارمي. وهذه هي الغلطه تاع لي ريسبونسابل تاع زمان. il fallait penser à former des brigades anti-émeutes. ما عندناش دي بريغاد انتي-émeutes. On a travaillé avec ce qu'il y avait. ولا بصح هما المظاهرين يقولوا بلي لا بوليس ا ريبريمي. سيتادير ريبريمي وشو ريبريمي؟ هما ضرب القزوله ما يخليهش يجوز. وي هذه هي ما خليكش يجوز هذا الخدمه تاعهم. هذا انا ما كان اسمح لي نعطيك واحد برك. واحد جاري في رغايه خرج يحوس على وليدو حكموه لا بوليس. عمو رشيد السليماني الله يذكره على خير اللي بزاف ما شفتوش جا يحوس على وليدو خليل. حكموه بوليسيه طردقوه باسكو حسبوه افيك ان بلوتشون كاع مالهم يخدم في سوناكوم. اون بليس ما تنساش ابري 62 حتى ل 88 لي سيرفيس دو سيكوريتي سيرتو لا بوليس داروا فينا التير. كانت الحقره
Quand tu ne peux pas parler avec un policier. En plus, c'est pas actuellement 2013, c'est pas le même niveau. C'est pas une police professionnelle, je peux te dire. Donc là, tu تهضر مع policier قاري vraiment, oui. Mais avant 88, حنا واش كنا نخرجوا باش نقولوا حمالوا له. On n'a pas même les slogans تاعنا ما كانوش هكذا السبان ولا ما كانوش. وي صراو غلطات au niveau de la police. اسمح لي سي زياري برك مي لا بوليس قبل ما تروتيري روحها في لاسين 5 اكتوبر حتى هي دارت il a réprimé beaucoup de gens. ولكن سي زياري يقول لك بلي سي بور ميتر دو لورد بور ريتابلير دو لورد. لا كان دارت ودارت يجيك البوليسي بالقزوله تاعو يضربك هذا هو دار ما حتى نو عندك مانيفيستاسيون كبيره كيما في الحراش لو 3 اكتوبر لازم الناس هذوك ما يخرجوش من المنطقه هذيك ما لازمش تخليهم يخرجوا يوصلوا للجزائر ولا حاجه باش تحكمهم بور لي كونتونير دون ليسباس هذاك il faut des moyens et les seuls moyens qu'avait la police c'était la matraque et les gaz lacrymogènes. اسمح لي بكمل كي يعود خارج ولا من المنطقه هذه من البريمتر évidemment ils vont le repousser c'est une brutalité légitime de la part de la police. هذا واش داروا لا بوليس اسمح لي باك نولي دقيقه واش قلت حقر صح لا بوليس داروا سي با تو الموند زمان y avait beaucoup d'interpellations des jeunes يجيو لا بوليس تلمهم في الكاميو يديهم الكوميساريه يسمعوهم يديروا لهم اون نوتيس دونسينيمون يطولوا عليهم واحد الناس يباتوا الصباح بيطلقهم هذه تسمى حقره بالنسبه لهم. Non, je pense que la police a mal géré cette situation, c'est vrai. Dans le cadre des interpellations, des fouilles, les jeunes يقعد مليح يشرب القهوه يجي الشرطي ليه بالطوموبيل اروح طلع في الطوموبيل يحوسوا يديه